ماني babe، استحلى وجهك. مو انت اللي babe. لا لا، قلت لي babe، لا قلت لي babe. لا يا حبيبي، تخسي بوجهك. عيب عليك يا استاذه، صحيح اني جميل لا ومو استاذ، جذاب، بس ما الله، قلت لي babe يا الارجنتين أستاذة. my babe. عيب عليك يا اخي، عيب عليك. ما عندك إخوان أنت؟ ارجنتينا. ارجنتينا، ارجنتينا، الله. ارجنتينا baby، ارجنتينا. انتبهي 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 بس على نفسك، انتبهي، ترى انا لا انسان انتبه على يعني. نفسك، انت انتبه على نفسك. تشجع مين انت؟ تشجع مين انت؟ تشجع مين انت؟ السعوديه، اشجع السعوديه براس. ها، تشجع مين؟ عوده ارجنتينا، مسوي مواليد ارجنتين، مسوي ما شاء الله بيتنا بجنب رونالدو ولا مدري قصدي ميسي. عيب عليك يا ميس أستاذ. ايه يا guys، الحقوه، ما يعرف رونالدو من ميسي. انتبه انتبه لا تطيح عندك. اسمع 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 اسمع، سوينا مقطع طيب على موضوع انه اللي من جد المعاتيه اللي ما يميزون، فاول واحد واكبر دليل غيري دخانك ذاك، ولي دخانك، دخانك مو نظيف، غيريه. تحق. ايش؟ ايش الكلام سعود؟ الضحكه، ضحكه واحد ذي. Triple يا عيال، triple يا عيال. حي عانك يا العجمي، حي عانك. Triple يا عيال، triple اي شيء. حي القاد، حي المطنوق، حي اللي لا حضر كله يسكت. طيب انا اوريك، انا اوريك. ايه بتشوف بتشوف. سعود بن خميس، سعود بن خميس بن جمعة، يا ويلك اليوم حنهد حالك. جهز الاحكام بس، جهز الاحكام، تكبير. ارحب بالعجم، منور. يا اخوان، تكبير share، تكبير share، نوريهم. لا احد يركز على الطقم، ها مره يضيق خلقك ترى. يا عيال triple، يا عيال، اي شيء ضرب ثلاثة، اي شيء ضرب ثلاثة، اي شيء يخطر على بالك ضرب ثلاثة، اي شيء ضرب ثلاثة يا عيال، triple يا عيال. يا عيال قلبين ويفتح ال triple. يا عيال، يا عيال triple، يا عيال فكوا triple، يا عيال، يا عيال فكوا triple، يا عيال، يا عيال فكوا triple، يا عيال. ارحب يا وسيم. يا عيال فكوا triple، ها yes برق. اوريك ليش هذه؟ الله، triple triple يا عيال. يا عيال triple، اي شيء ضرب ثلاثة يا عيال، اي شيء ضرب ثلاثة، اي شيء. ارحب يا A3 يا عيال، اي شيء ضرب ثلاثة، والله حرام. أوه. H يا H يا H يا عيال، triple يا عيال، المجيد triple يا عيال. عين يا عين، حي عينكم. عادي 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 عادي، بس يا اخوان تكفون تكبيس و share. ارحب يا العرادي، ارحب يا خالد. كبسوا share يا اخوان وخلوا الباقي على رب العالمين، الباقي خلوه على رب العالمين، انتم بس كبسوا شيروا. انا اريدك واللي يريد والزعلان بعيد. يا اخوان اللي عنده قفاز بالله يعني يرميه. ارجنتينا ها؟ حركات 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 صهاينه هذه ما نبيها. انا اوريك، انا اوريك. يا عيال triple، يا عيال triple ما في صح، راح. يا عيال اللي عنده قفاز يا اخوان، اللي عنده قفاز، اللي عنده قفاز يا اخوان. اخي القهر يا عيال، عنده قفاز يا عيال. لا اله الا الله. عبد المجيد، شكرا عبد المجيد. يا اخوان اللي عنده قفاز. اللي عنده قفاز يا اخوان، اللي عنده قفاز يرميه الحين. خالد يا حبيبي، يا خالد يا حبيبي. الله يا عيال، ترى score مو شيء، ترى طيارتين في ال triple، في ال triple. يا حبيبي عبد المجيد، والله شكرا يا عيال. يا عيال انتم بس شيروا وكبسوا، والقادم ان شاء الله راح يكون اجمل باذن الله. اخر الثواني يا عيال. خالد إيه. بسيطة بسيطة. إيه. جعفر جولتين، جعفر جولتين. نفذ. شكرا خالد، شكرا عبد المجيد الراجحي، شكرا يا الراجحي، شكرا. اي 3 اتش ان برق، شكرا. اقول يا استاذه، يا استاذه، جولتين جولتين. العزم الله يعزك على هذا العز. مبروك القفاز. وليد يعقوب الحارث الاسطوره جراح محمد. شكر خاص جولتين للعزم. جولتين، تونا فاتحين live. سعود الحكم الاول. جولتين، تونا فاتحين live، تونا فاتحين live، ما يصير. جولتين. سعود الحكم الاول. يا استاذه جولتين، اصلا بعدين انت يومك زعلانه، ترى احنا تونا فاتحين live جولتين. ما له حتى انت فاتح live، والله دوبي فاتح live. 7 دقائق. لا لا، كلنا تونا فاتحين live جولتين. يلا يلا، انت عندك ناس مطانيخ وتستاهلين باذن الله. سعود جولتين يا بنت حلال، تونا فاتحين live. طيب نفذوا نلعب، نفذوا نلعب جولة ثانية. لا لا، بدي اسولف واسمك فاضي، الله يحفظك. ما توني فاتح live يا ميوش، يا ارجنتينا، توني فاتح live يا استاذه. قول الله يخليك يا ميوش. ولا قول الله يخليك. يا الله يا الله، يلا يلا يا جولتين، يلا يلا بسيط. هو ذا لا ترى ما هو ذا. ارحب ارحب يا بيت رويلي، ارحب يا بيت. عرفتك يا غيث، عرفتك يا غيث. ارحب يا غيث، ارحب يا غيث، ارحب يا غيث، ارحب يا غيث. والله ونعم يا غيث، حي عينك يا غيث. ايه ايه كلوسي اي 3، حي عينكم يا عيال، والله ما قصرتوا قسم بالله. ارحب يا غيث، ارحب يا غيث، حي عينك يا غيث، والله ما قصرت يا غيث. والله ما قصرت يا غيث. يا عيال غيث وقلوب، غيث وقلوب. وانت يا ابو جابر راعي الجمايل، وانت يا اشتغل الجوال، ما احنا بخير. double انت جحفل في ال triple، triple اي شيء ضرب ثلاثة يا عيال. حي عينك يا غيث، غيث يا غيث. يا عيال جو جو يا عيال، جو جو يا عيال، جو يا عيال. مع غيث، مع غيث، مع ايه، مع غيث، مع ايه، جو يا عيال، مع غيث وايه، معاهم معاهم، مع غيث وايه، close يا عيال، معانا قفاز. ارحب يا غيث، حي عينك يا غيث، غيث يا غيث، غيث يا غيث، حي عينك يا غيث، حي عينك يا غيث، حي ابن العليا شمري. ايه ايه الله يعزك يا ايه ايه يا ايه شمري close عين غيث يا غيث، غيث يا غيث، حي عينك يا شمري. الله يعزك يا غيث، الله يعزك يا غيث، الله يعزك يا غيث، والله ما قصرت يا غيث. A3. يا حبيبي يا حبيبي خالد العرادي، ارحب يا العرادي. يا عيال عندهم قفاز، انتبهوا، اللي عنده قفاز انتبهوا يا عيال، اللي عنده مطرقه، اللي عنده مطرقه يرميها، اللي عنده مطرقه يرميها. حي عينك يا غيث. يا اخوان تكفون يا اخوان، اضافاتكم للداعمين والله ما قصروا، انتبهوا انتبهوا بس انت جحفل يا اخوان. اللي عنده قفاز على اخر 25 ثانية يرميه، اخر 25 ثانية. يا بعد راس يا غيث، يا حبيبي يا غيث، وايه يا ايه، الله يرحم والديك يا ايه. خالد العرادي، الشمري، كلوسي، شكرا عين، عبد المجيد الراجحي، ادري. يا عيال عندهم قفازات ما تخلص هذول يا عيال. يا عيال تكفون خلونا يد واحدة، انتبهوا لن تجحفل. ترى فازوا جولة، خليناها جولتين، إذا فازوا جولة هذه يحكمون، إذا فزنا نلعب الفاصلة. انتبهوا يا اخوان، انتبهوا بس انت جحفل، انتبهوا. والله غيث ما قصرت يا غيث، الله يرحم والديك يا غيث. حي عينك يا غيث. يا عيال انتبهوا الجحفل، ها انتبهوا انتبهوا، ترى ال score الفرق بسيط والله، والله بسيط، انتبهوا. نهدي نلعب على هذه، ها على هذه بس نركز. انتبهوا انتبهوا اخر ثواني، انتبهوا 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 انتبهوا. ايه ايه حي عينك يا ايه غيث، يا غيث، حي عينك يا غيث، يا غيث يا جماعة، غيث غيث يا غيث يا غيث، وايه حي عينكم، حي عينكم، حي عينكم، والله ما قصرت، الله يرحم والديكم، جعلكم تبدون من زود، ما قصرتوا قسم بالله. غيث، ايه خالد العرادي، الشمري، كلوس، عين، عبد المجيد الراجحي، اي3، شكرا لكم والله ما قصرتوا بدون استثناء. يا اخوان تكفون اضافاتكم للداعمين وكلمة شكر لهم، وغيث وقلوب، حي عينكم والله ما قصرت يا اخوان. ترى نفاز جولة وحنا فزنا الجولة هذه، احنا نلعب فاصلة، احنا المفروض ان ما احنا مستنزفين دعم عشان نمرخ ومرخ في الجولة فاصلة، نجلدهم جلد، نسويهم كراعين يا غيث. الله يعزك يا غيث. أوه. حاله. ندمت انك خليت جولتين صح؟ تدري ليه؟ غيث يا غيث يا عيال تكفون. ما تدري قصرت. ليه ما ندمت؟ ايوه. ما سألتني ذا السؤال. لا ما سألتك ولا راح اسألك خلاص. عشان الوجع يكون بعد الأمل. الوجع متى يجي؟ بعد الأمل، لما يكون عندك أمل. فالأمل ححطم لك هو دحين. هو دحين. دحين. طيب انت ركزي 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 على الداعمين اللي داعميني، okay؟ ركزي عليهم. والنعم بالجميع، ما قصر اللي عندك وتستاهل، من كريم لمستحق. ايه دقيقة معليش، تفضل. طيب تفضل طال عمرك. What happened؟ ليش انت ايش الهرجة؟ Bye. Oh, it's okay, no problem، يلا جو. طاغت علينا صح؟ يلا جولة فاصلة يا اخوان، اول ما تبدا الجولة تكفون تكبيس. تكبيس يا اخوان. What's happen؟ تكبيس. ايه what's happen؟ تعرف what's happen؟ What happen؟ ها؟ What's happen؟ طيب Relaxing. الفاصلة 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 في ال triple الأول. يا عيال اول هدية triple، ها؟ ترى هذه الجولة فاصلة، فاز جولة وحنا فزنا جولة، هذه الفاصلة. يا اخوان تكفون مع بعض، مع بعض تكفون. مع بعض لا تخلون احد لحاله. يا اخوان يا اخوان مع بعض تكفون، هدية الاولى triple يا عيال، triple. الهدية الاولى triple، ال triple اي شيء الحين ضرب ثلاثة. ايه ايه ارحاب يا ايه، ارحاب يا ايه، يا حي عينك يا ايه. يا جماعة مع بعض تكون. رايد ارحاب يا رايد. يا عيال خلوكم مع بعض، ها خلوكم مع بعض، okay مع بعض، انتبهوا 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 تكفون، انتبهوا يا اخوان تكفون انتبهوا. ترى هذه الجولة فاصلة. من يجي راس ماله ما يبي راس. انتبهوا يا اخوان، انتبهوا. الحياة جنة هوى. انتبهوا، هذه يبيلها هذه. عيال الحين double اللعب، double يا عيال، اللعب double، اللعب double، اللعب double، الجولة الفاصلة هذه. ايه يا ايه، والله ما قصرت غيث، كل اللي دعموا ومكبسين كلكم، والله ما قصرتوا. على الخلاطة ناخذك، على الخلاطة، على الخلاطة يا عيال، double يا عيال، double. ارحاب يا A3، ارحاب يا A3، ارحاب يا A3. Close، ارحاب يا A3. ايه يا ايه، الله يعزك يا ايه. يا عيال انتبهوا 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 من ال double ها، انتبهوا، يمكن فجأة يلخفونا يزرقونا مزراق حر، انتبهوا. يا ايه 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 ايه يا ايه، انتبهوا يا عيال، ها تلعب الهادي، انتبهوا، انتبه انتبه. كلوسي ايه، ارحاب يا غيث، ارحاب يا غيث، حي عينك يا غيث، يا غيث، يا غيث، رايد، كلوسي، ايه، غيث، حي عينكم. A3 عبد المجيد، انتبهوا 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 انتبهوا، نشوف من اللي يقتل الامل فينا، نشوف من اللي يوقف بوجيهنا. يا ميوش sit down. شكلها ولت صح؟ شكلها راحت بخريطها، شكلها خلاص راحت بخريطها. والله ما قصرتوا يا عيال، قسم بالله والله ما قصرتوا. ترى غيث يعني والله انه راعي جماله وما قصر قسم بالله، ترى مو اول مرة يدعمني، ما قصر والله ما قصر، الله يرحم والديك يا غيث. وشكرا لايه كذلك، ايه ما قصرت يا ايه، اخونا من الامارات ما قصرت. رايد، انتبهوا يا عيال بس من الجحفله، احنا رمينا قفازين في ال double، المفروض ان رامينها واحد منهم اخر الثواني، لكن اللي عنده قفاز اخر الثواني يرمي على اخر 30 ثانية. انتبهوا بس منهم، ترى هذه جولة فاصلة، يعني باي لحظة يمكن يلقطونا، انتبهوا، يمكن يطمنونا ولا شيء، انتبهوا يا اخوان. ترى الوقت الحالي، الجولات الحالية، اذا شافوا قوي ما يلعبون معاه بدري، اخر الثواني قفاز وازرق مزراق، اجي من تحت كذا قفاز، بس انتبهوا، ركز. اللي معاه قفاز يا اخوان، اللي معاه قفاز اخر ثواني يا عيال، انتبهوا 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 انتبهوا، متاخر القفاز والله متاخر، انتبهوا انتبهوا انتبهوا. حلو حلو، ايه غيث، رايد، كلوسي، A3، يا اخي والله ما قصرتوا قسما بالله ما قصرتوا، الله يرحم والده والديكم، شكرا شكرا شكرا، والله ما قصرتوا، شكرا يا غيث، شكرا يا ايه، شكرا يا رايد، كلوسي، شكرا لكم جميعا، والله ما قصرتوا، عسى الله يرحم والديكم يعوضكم اضعاف اضعاف، وما قصرتوا، تمدون من زود، الله يرحم والديكم. شكرا يا اخوان، تكفون اضافات للداعمين وكلمه شكر لهم، هذا اقل شيء اقدمه لكم والله، والمعذره منكم ما قصرتوا والله. اعرف الحركات هذه، جاري عاد اتصالات تسحبين وقاعد لك كنا لو للصبح. اهلا وسهلا. وين الامل اللي راح تقتلينه؟ امل ماتت الله يرحمها. ماتت صح؟ بيصلوا عليها اليوم الفجر. الحكم الاول. الحكم الاول طولة العمر والسلامة. تصبح. تصبغين لي وحده من ايديك كامله، okay؟ بايش تصبغينها؟ مناكير. ما نفذنا الحكم. الحكم الثاني. ما يحسب، stop. شوفي، مو اقول لك احكام قويه تقولين ما نفذها لين تنتظريني اعطيك احكام ضعيفه، ما يصير. الحكم الاول، تقصين اظافرك. والله مع نفسك. يا اخي نفذي يا بس عادي. الحكم الثاني. لا، cancel، ما حسويها. طيب، الحكم الاول، 3 قرون فلفل spicy هنديه صغيره هذه. الحكم الثاني. ما اكل ولا اشرب. ليش باثه؟ اشرب بس. الحكم الاول، ثلج وملح في يدينك مده جوله كامله. ترى انا بنت، جولة كاملة مو عادي. واحد. عادي. مو واحد من الشباب. شنو؟ مو واحد من الشباب، جولة كاملة. جوله كامله. الحكم الثاني. الحكم الثاني، تجيبين glass مويه، okay؟ glass مويه كبير مليان full، okay؟ تحطين ملح الكميه اللي انا ابغاها وتشربينه. بكر مخلص الجولة. حيعانك يا بكر، حيعانك. الحكم الثالث. حيعانك بكر. الحكم الثالث، معجون سنان على كامل وجهك. ما احط على وجهه شيء. يا اخي خلي عنك نظام أوه ترى ما يهمني، ترى احكام هذه قاعدين نلعب حنا يا اخي. إيه إيه، لو احنا فزت قاعدين علينا نلعب، احنا قاعدين نلعب واحكام. اعطيني شيء معقول انا انفذه، تعطيني شيء مو معقول ما راح انفذه لو كيف؟ تصير كيف؟ 20. طيب، هذا كله معقول وكلنا انا انفذها. جايز ذا المحاق اسمه محاق. ثلج وملح جولة كاملة، ليه؟ يهودية أنا؟ عادي عادي. إيش يهودية أنا أمسك ثلج وملح جولة كاملة؟ طيب، تجيبين قدر مويه كبير، okay؟ تعبينه مويه full، تظلين ماسكته كذا مده جوله كامله. okay شيكي. بس القدر اللي انا ابغاه، مو تجيبي لي صغير هندي انا عندك تقدمي لي. لا، ما راح كذا. اجيب لك صغير، ما عليك، لا تخاف. يلا، تعبينه مويه شيكي. full. قدر مويه، قدر مويه رايح، قدر مويه جاي. يا عيال ضيفوا الدعم، ما قصروا. تبين فرصة؟ عيد طبعا، حتى جولة كاملة، بس جولة واحدة. شوف الحالة اللي سويته أول، حطي قدر في مويه. اشوف القدر، خل اشوفه. بحب يجي اقبل. طيب دقيقة، خلنا اشوف، خليه يجي القدر عشان تنفذين. Guys، رحت اليوم دخلت محل فواكه. طيب اسمع اسال السالفة، وقفت محطة. الامور طيبة يا عيال، الامور طيبة. سامعني؟ ها؟ قاعد اقول سالفة. طيب تقولين اللي عندك، انا ليش اسمع السالفة؟ يعني انت مع اللي عندي يعني؟ لا لا، انا ببث الحال وانت ببث الحال. ايه، بس احنا دحين في دويتو. طيب قولي لهم السالفة. اسمع السالفة. يلا القم. وانا قلت لك سعود اسمع السالفة. تفضلي تكلمي. ايوه. يلا تكلمي. المهم يا طويل الأعمار، دخلت وقفت. قولي يا طويل العمر علي انا. في محطة. طيب القم. روح. يا اخوان بالله كبسوا share، والله لا يهينكم. كله خضار، عرفتوا ذا اللي يكون في محطات؟ قسم بالله. كبسوا شيروا ومن الشباك. قولي وانا بزر. ليش تبغى موية؟ علشان اسوي حاجه دحين في البث، okay؟ ايش تبغى؟ خلاص بعدين اعلمك، يلا انت روح دحين. قل لي. اقول لك طيب، عشان اشيله وارفعه عشان اسوي exercise. يلا ارحب كروز، يلا. يلا نبدا الجوله. يلا شوف القدر بشوفه. طيب شوف المويه. تفضل. شوف المويه يا كثرها. عبي عبي وتعالي. اعبي مويه كمان. عبيه قليله هذه المويه. طيب شوف سعود، نصيحة لوجه الله كذا، أنصحك هي نصيحة وخذها وحطها حلق في ودنك كذا. ايوه. شفتوا الحلقة ولا ما شفتوا؟ حطها حلق في ودنك، okay؟ ايوه. اصبر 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 بكر اصبر. المهم حطها حلق في ودنك، طيب؟ ايوه. ايوه. بس اروح اعبي وجهك. تقول بعطيك نصيحه حطها في حلقه ودنك. ها شوف المويه. يلا مديه كذا، لا تحطينها على طاوله ولا شيء. تعال. يلا جوله كامله، تلكع انت ترى، تلكع اذا فزتين. كبسوا يا عيال، جوله واحده. ها جوله واحده. ايه كذا 5 دقائق كامله. ثبتيه، ما قلت لك حطينك. ارجع ارجع ورا، مسكيه كذا وعشان انا راجعه ورا مسكتك كذا. لا انت حطيتها هنا. جولة واحدة، واضح؟ طيب يلا من احكام. يا عيال double. ها في ال double يا guys، في ال double. ثبتي زين ترى تلكع. لا لا قدمي كذا، انت حاطط لي كذا عيني. ايه قدمي، مدي يدك قدام. ايه لا انت حاطه يدينك كذا بتلكع، خليك كذا بتلكع. اطلبك حصانه، حصانه. يلا يا عيال double. ها الان اول ما يفتح ال double الثاني حقول اشوف. اشوف يا عيال ال double. ها يا عيال double، اي شيء ضرب 2. ها انا والله ودي انها تفوز. double. double يا عيال double. ارحب يا ايه، الله يعزك يا ايه، الله يعزك يا ايه، الله يعزك يا ايه. رايد رايد يا رايد، رايد يا رايد. ايه يا ايه. تعال تقول ما فيني يا غايب عني زمان، ذبحني الشوق واظنان الحنين، تعلقني وتعطيني الامان، وتهدم ما بنينا من سنين. ألا يا ليت كل عاشق ضمان قبل يسلك طريق العاشقين، ألا يا ليت كل عاشق ضمان قبل. عزمي متناهد. يعني ابوي يقول شو تصيح له، يقول لي شو تصيح له، شو تصيح له. ارحب خليله، ارحب مليون. كفو يا عيال، والله ما قصرتوا قسم بالله، والله ما قصرتوا قسم بالله. شكرا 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 والله. اللي قدامي بسم الله ما شاء الله. الحكم الاول حيعانك عبد الله، حيعانك يا بكر، جواد، خليلو، ار، وليد، اف، فيصل، سمير، كاسر، شكرا كلكم. تفضلي احكامك، تفضلي. نفس الحكم. الحكم الثاني. في الجميع. الحكم 5 الثاني. دقائق. الحكم الثالث. ايش قال الحكم الثاني؟ قال حياك بكر.